السلام عليكم ورحمة الله، الغوالي زبائننا ومتابعين حساب رامي العطار. رجعنا لكم تتبيلة جديدة وتوليفة جديدة من البهارات، اللي هي بهارات تمن الأبيض، الوجبة الأكثر إقبال عندنا بالمطبخ العراقي، واللي تقريبا تكون رائجة يعني خلال أسبوع مرتين ثلاثة، ماكو بيت إذا ما يسوي تمن مستحيل. فسويت لكم، طبعا طلبتوها من عندي من قبل فترة، تأخرت عليكم. التأخير هو يكون لصالحكم لأن سوينا لكم قياسات إن شاء الله راح تعجبكم وترضيكم، يعني مو مجرد خلطة ومجرد شيء تجاري وراح نبيع، لا، احنا نريد شيء يعني توابل بهارات بحيث تاكلون شيء مغاير، شيء مثالي راح ترضون عنها، سواء كان التمن الابيض او التمن الملون او التمن القوزي او اي وجبة تطبخوها داخل البيت راح تخلون من هاي التوابل. هي طبعا توليفة من البهارات المطحونه والبهارات الخشنه، مجرد ما تخلوها مع مي تمن بداية الطبخ او مجرد ما يتهدى التمن ويقلل المي مالته تضيفون البهارات، راح يطلع عندكم ريحه وطعم كلش راح.